فريكاسي تونسية vraiment تعمل 66 كيف، تهبل على أصولها، خفيفة، لا تشرب زيت ولا تجيك معجنة من داخل، وتطيب لك في رمشة عين وما تاخذش منك برشا وقت ولا مجهود. donc مشخشخة بكل ما عنا نحنا من شيخات في تونس: تن، عظم، مصموطة، بطاطا، معدنوس، اللي يظهر على بالك. donc باش تسحقوا 500 غرام فرينة، عليهم 200 مليلتر حليب دافي، 200، لا، استغفر الله يا ربي، زوز مغارف زيت كبار، معاهم كعب عظم و7 جرامات خميرة، وباش تسحقوا مغرفة صغيرة من الملح ومغرفة كبيرة من السكر. donc اول étape باش نعملوها، باش نحطوا السكر والخميره باش يخمروا لنا بالقدا بالقدا لمدة 10 دقائق minimum. donc نفرغهم في ال bol اللي باش نخدم فيها، هذيك فيها 7 جرامات ال sachet نتاع الخميره هذيك، ونصب عليه الحليب. مانيش باش نصبوا الكل الحليب، هما 200 مليلتر، باش نخلي منهم شوي. ديما عيني ميزاني، خاطر ديما الفرينة تفاجئك، ما تعرفش عليه. donc خليت presque 50 مليلتر من الحليب، ونخلطهم بال fouet ونغطيهم بالسلوفان ونخليهم يخمروا لي لمدة 10 دقائق كاملين. voilà، حلها بالقدا خاطر القاع متاع ال bol طالع شوية في الوسط، donc تبقى الكعبات الخميرة غاديك حاصلين. حليتهم بالقدا بال fouet ونخليهم يخمروا في عقل عقلهم. بعد لا يخمروا لي، تخمر لي الخميره متاعي بالقدا بالقدا، شفتوها تعمل كشكوشه، هذيك معناتها راهي خمرت، c'est bon. نفقس كعبة العظم ونركضها مليح مليح في الخليط هذيك، الحليب والخميرة والسكر. نركضها بالقدا بالقدا كعبة العظم، ماذا بينا ديما تكون بحرارة الغرفة باش تتحل فيسع. ونصب الزوز مغارف متاع الزيت، مهم الزيت باش تحطه في ال liquide هذاك. donc وحطيت ال 200 غرام نتاعي نتاع الفارينه وفوقها رشه الملح. ديما ماذا بيا نحط الفارينه فوق الخميره وهي خامره ومن بعد نحط الملح، خاطر الملح يطيح الخميره ما يخليهاش تطلع. donc نلمها العجينة طريه، راه باش نعملها طرية باش تجيني طريه. نلمها العجينة بالقدا بالقدا بيديا. بعد لميتها الكل على بعضها، حطيت عليها مغرفه فرينه وحطيتها في الروبو تتعجن لي في عقل عقل. خليتها تتعجن مده درجين، بيديك تنجم تعجنها ربع ساعه، درجين. le fait حسيت العجينة طرات، ça y est، معناتها لمها بشوية زيت وخليها. donc خليت الروبو انا لهنا يخدم على روحه وبديت حضرت باش نحضر ال farce. معناتها قصيت des cubes بطاطا كيما هكاكا وحطيت عليهم كركم وملح وباش نحطهم يغلي. لهنا العجينة نتاعي حاضره هكا، ال texture نتاعها شبيها هكا تكون، تجيني ياسر مزيانه، ما تجيش يابسه. راه لازمها، اذا كانت تحبها ايبس شوية مش مشكله، ما مش يابسة يابسة tellement بعديك تجيك لا علاقة معناتها. donc حطيت شوية زيت في ذاك التاس نتاع الروبو وحطيت شو اسمه، خديت papier نظيفة وعملت بها الوحدة كاملة باش ما نمسخش ال، قولوا معايا لا اله الا الله محمد رسول الله، spatule. donc ال texture هذه حاجتي بها انا هكاك. ما تخافش منك تبدا تتلصق، ادهنها بشوية زيت وحط عليها من فوق هي شوية زيت وغطيها، خليها تخمر في عقل عقلها. voilà، خلوها توا تخمر مدة ساعة كاملة. وكان عندك الطقس سخون ولا كوجيتك سخونة، le fait شفتها طلعت، c'est bon، تنجم تخدمها، تنجم ساعة غير ربع تكفي. راه انت وال climat ديما اللي عندك في الدار، ما فيهاش وقت. معناتها انا في الصيف فيسع فيسع ما تخمر لي العجينه، ما نخليهاش حتى ساعات 4 دراج، ربع ساعة تخمر. donc نلف عليهم، ما نخليش الهواء يدخل لها جملة جملة جمله، باش ما تخمر على راحتها وما تشيحش. donc لهنا باش ناخذ نخلط الساعة الهريسه نتاعي، نحط هريستنا الكابون، عندنا لهنا في الخارج الهريسه نتاعنا. donc حطيت مغرفتين زيت زيتونه، شوية ماء، ونحط مغرفتين نتاع هريسه. وانت شنو تحبها؟ تحبها حاره، تحبها ناقصه، هذيك كل واحد يتصرف. donc باش نحلها بالفرشيطه باش تتحلي بشوي بشوية لين توصلي القوام اللي حاجتي به انا، لا هي جارية ولا هي عاقده. هكاك تجي الهريسه نتاع الفريكاسي، مش كسكروت، تجي هكا الهريسه تبدا عاقده شوي. donc نخلطها الهريسه بالقدا بالقدا. le temps خمرت لي الخميره نتاعي حتى نحضر ال farce. توا حضر ال farce، le temps هي تحضر. bon، حطيت عندي thon هذاك. هذا وريت البطاطا. باهي، نبداو بالبطاطا. سمطها معناتها نص، ما تخليهاش لين تطيب على الاخر. سمط ثلاثة كعبات عظم. عندي زيتون اكحل، الطن نحيت له الزيت نتاعو، صفيته، حليت حكتين انا صغار هما ماهمش كبار، وقصيت شوية معدنوس. donc تو باش نحط البطاطا هذيك، مش نحطها كيف ما هي في الفريكاسي، باش نرفسها دوبه شوية كيما يعملوها لبرا. كيما تمشي تاخذ كعب فريكاسي من برا تلقاها نفس ال texture هذيك. donc نرفسها دوبه شويه، مش نردها purée. بالفرشيطه واحدة واحده، ونحط عليها رشه معدنوس كيما يعملوها لبرا. انا ناكلها هكاك لبرا. donc نخلط طرف المعدنوس والبطاطا ونحط عليها غادي، ونبدا في العظم. نقص العظم هكا طريفات متوسطين، لهم صغار بالكل ولهم كبار، معناتها الطرف نتاعها هكا مزيان يجي في كعبة فريكاسي وما يقلقش في الماكله، ما تبقاش تجري وراه انت وتوحل فيه. donc نقصهم بشوي بشوية بالسكينه، ونكمل الثلاثة كعبات متاع العظم. وكما تفاهمنا معناتها كل واحد يعمل على عدد العائلة عنده. معناتها انا ثلاثة كعبات عظم يكفيوني، ال farce معناتها اللي عملت هذه الكل تكفيني. déjà العجينة ما جابتليش برشا كعبات فريكاسي، انا عملتهم متوسطين ماشيين شوية للكبر، معناتها ما همش صغيرين. نحب كعبة فريكاسي تبدا متوسطه، لا هي كبيرة ولا هي صغيره. voilà، لهنا العجينة متاعي حاضره، خمرت وجات محلاها. باش نجبدها توا ونبدا نشكل فيها. هي اول حاجة لهنا حطيت الزيت متاعي يسخن، حطوه على نار هاديه، عاتي شوية على المتوسطه. معناتها انا بالنوامر الغاز متاعي حطيته على numéro 3، ونزيد شوية نحطه على 4، ومن بعد نقوي، مش نقوي لين نوصلوا لل6، راه 4 5 ça va. donc نحاولوا نخرجوا الهواء اللي موجود الكل في العجينة ونلموها بالقدا بالقدا لين تشرب الزيت. هيك تبدا تلم فيها، déjà تشرب الزيت نتاعها. donc نحطها على ال plan de travail ونحلها بالقلقال واحدة واحده. حط الفرينة من اللوطه باش ما تلصقلكش، وترش عليها شوية فرينه من الفوق كيف كيف باش ما تلصقش في القلقال، وتحلها وتوسع عليها بالك واحدة واحده. اما ما تشيش تجودها، تخليها نص، معناتها فما سنتي على الاقل، سنتي ونص خش. نوريكم كيفاش القوام نوصلولو. حلوة بالقدا بالقدا، هي معناتها خذيت لي وقت في الحلين. donc هذا هو القوام، ريتوها اكثر من هكاك عدم، من غير ما تزيد تحلها بالقلقال، ça va على الاخر. خذيت عندي الفنجان هذايا، القطر نتاعو ça va، نحبو هكاك. انا ما عنديش انا القالب نتاع القصان، ونحلها بالقدا بالقدا، معناتها نحاول نقص الكعبه. voilà لهنا تقصت لي هكا الكعبة تجي محلاها، شفتوها؟ حكاية فارغة الفريكاسي، ساهله ما اسهلش منها وبنينه. donc نكمل الكعبات الكل، نحلهم نشكلهم معناتها بالفنجان، وكتبدا هكا ببلاصه معناتها ناقصه شوية نزيد نحلها بالقلقال، ما نحاولش نجودها، نحلها دوبه شوية بالقلقال ونفورميها، معناتها نفورمها ولا شنو. ولدي مرجلي كبتي بجنبي يلعب بالفرينه، donc هاني مسحت له ونحيت له الفرينة باش نكسر ليش راسي. ونجبد كعبه الفريكاسي ونحلها دوبه مرة واحده، معناتها هكا شوية بداية ونسيب، تمططيش على الاخر، ونلم العجينة بقية العجينة باش نعاود نشكلها بالقلقال. donc جابوا لي 10 كعبات، انا apparemment 11 كعبه ما نذكرش بالضبط. donc فما ظهر لي ما 3 6 9 ذوما، فما كعبه صغرونه عملتها لبنتي تحبها صغيرة. voilà، وخليتها ترتاح زيادة، يلزمها تخمر لنا العجينة هذيك الحاضرة المشكلة، ها مالا باش تتنفخ شوي. لهنا خمرت déjà، خليتها ساعة غير ربع. لهنا غطيتها ب papier cellophane وخليتها. لهنا الزيت نتاعي déjà معناتها حاضر. سامحوني بكري قلت لكم حطيت الزيت في الفيديو، نقصد راه اما معناتها في الكلام في الفيديو، اما الزيت نحطه بعد تخمر لي الفريكاسي وهي مشكلة، تحطش الزيت من الاول bien sûr. voilà نحط توا كعبات الفريكاسي تقلي وبالقدي هاكا. شفتو الزيت له سخون، كي حطيت الكعبة تفهمها، كي تحط الحاجة البريكه والا الفريكاسي ولا اي حاجة باش تتقلي تفهم الزيت له سخون وله بارد، معناتها يبدا متوسط. اذا كان تشتش لك برشا عرفوا راهو سخون يعني الاخر هذاك، وباش يشوشطها لك هكا يرعبها كما تقول ما، وما يطيبهيش معناتها. تتنفخ هي déjà في الزيت. وتطيب بالقدا. تشوفوها من بعد كيفاش فارغة من داخل، محلاها محلاها، تعمل 66 كيف. voilà، نبقى حبيت نكمل نقلي الحراف نتاعها هذوكم، حبيتش تركح لي الوحدة الكسرونه ياسر رطبه، ما حاولش تركح لي كعبه الفريكاسي. هيك ها، ونكمل نقلي البقية بنفس الطريقه. اذا كانت تهز المقله نتاعك تنجم تحط ثلاثه، تحط اربعه. انا الواحد كسرونه صغيره، مش صغيره، متوسطه، ما هذيك هو الكعبة الاولى déjà كبيره. donc حضرت بجنبي صحن فيه papier فيه papier cuisine وحطيتهم فيها، خير لي من الصفيه، خاطر الصفية ما تنشحش من الزيت بالقدا، معناتها كيما ال papier يشرب بالقدا بالقدا الزيت. نكمل البقية بنفس الطريقة، نقليهم في عقلهم، نبقى ندور، نمشيش نخليهم معناتها même pas، يديك ديما في المغرفة وتدور في ال louche وتدور. هذه الكعبة شفتوها كيفاش محلاها منفوخة تهبل. باش نوريكم هنا كيفاش الطريقة نهز بها الكعبة باش ما تبقاش الصويبع يدي مغروسة في كعبة الفريكاسي ومن بعد تظهر راه تبدا داخلة. نقلب ال papier cuisson في ايدي ونحطها في المقلة. لهنا حضروا الكعبات، لهنا تلهيت بصغاري معناتها le temps هما presque بردولي ظهر. هذاك اللي عنده صغار، donc اي وحده ربت بيت تعرف شنو معناتها تبدا تعمل في حاجة ومعها صغارها صغيرين معناتها في العمر. donc شفتوا كيفاش فارغة، voilà تهبل، ما ديش الفريكاسي بصراحة معجنه من داخل. حط توا الهريسه، انا واحدة من الناس نحبها حارة بالقدا، معناتها باش نحط الهريسه ومن بعد نزيد نحط، هي حتى في المنظر تجي مزيانه. نحط كعبات البطاطا شخشخها، ونحط التون، العظم، شوية المعدنوس، وكعيبة ولا كعبتين زيتون، فيه ألف بركة. ونزيد نحط هكا رشة هريسة من الفوق، تجي بنينة على الاخر. احنا المعدنوس ما يغيب على طعام، موجود presque في كل شيء، نحبوه بيتزا، فريكاسي، ساندويتشات، سلايط. donc نحط الهريسة من الفوق ونحط كعيبة الزيتون الكحلة ولا الاخضر، زاد الاخضر زاد بني، اما احنا عندنا لهنا الزيتون الكحل ابن. كمل الكعبة الثانية نوريكم كيفاش عملتها. وكعبات للصغار ما حطيت لهمش فيها الهريسة، حطيت لهم ال farce الاخرى، اما الهريسة لا والمعدنوس لا. شوية عظم، شفتوا العظم كيفاش ال taille تاعو adéquate، باهي على الاخر هكاك، لا تكون كبيرة. وكل عادة كل واحد حر bien sûr كيفاش يعمل، انا نحبها هكا مثلا، فما شكون يحبها شطر عظمه ولا ربع هكا، كل واحد ياكل على زي راسو. هنا حضروا الكعيبات، محلاها الكعبة جات بنينه طرية متهبل، تعمل 66 كيف. donc خليلي like، خليلي like للفيديو، ميرسي وبسلامه.